التزم بالدستور والقانون بإذن الله. بناء على ما ورد وأمام الجميع وعلى الهواء الكلام واضح من الحكومة أنها الملف الكامل الآن بيد الهيئة النزاهة ومكافحة الفساد، وبالتالي أصبح وجوبا علي قانونيا أن ألتزم برد الهيئة وأنتظر رد الهيئة، وأنا بشكر دولة الرئيس على هذا الإجراء اللي تحرك فيه. شكرا.